الله يسلمك، الله يسلمك ان شاء الله. La semelle تاعها صبنا لهي في les bottes. السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني جيتكم ونتمنى ان شاء الله تشوفوني حتى نهاية الفيديو، وان شاء الله نلقاكم كامل بخير. نقول لكم يومكم سعيد ونهاية اسبوع موفقه، ونقول لكم ان شاء الله عطله سعيده. بما ان هضرنا على عطله، النهار هذا الخميس وانا رايحة نجيب النتائج تاع بنتي تاع الابتدائي، parce que تاع ال CEM كانت جابت لي نهار en avance. نقول لكم واش درت، نوض بكري واش درت. عباكم بلي كاين بزاف اللي خرجوا، شتو هذاك stress تاعهم يخرجوها في الشغل. انا اليوم طيبت لهم كلش، قلت هكذا باش كي نخرج ونلبس حوايج خرجه من تما للدار ما نرجعش. يلا معايا تفهموا كلش. نقول لكم صلوا على محمد. كيما شفتوا درت la sauce تاع المقارونه، حنديرو معاكم، نوري لكم المقادير تاع الكيكه تاع الزروديه ومن بعد نرجع لكم المقارون تاعنا. هنا الكيكه تاع زروديه فيها حبه تاع زروديه كبيره، نديروا لها مغرف غير مغرف، كاس غير صباع تاع السكر، كاس غير صباع تاع الزيت. الكيكه هذه بزاف هايله، ما تحسيش كامل هذيك الزروديه. ربع كاس تاع الحليب، واسترميت لها القشرة تاع تشينا، قلت هكا باش شوية تعاونها في النكهة تاع الزروديه، parce que الزروديه مع التشينا يمشوا بزاف مع بعضهم، عندهم نفس اللون ويبادلوا النكهات مع بعضهم. كيما راكم تشوفوا ميكسيت كلش. حاجة مليحة في الوصفة هذه انك تميكسي كلش à la fois. ميكسيتهم كامل حتى تذوبي كامل زروديه تاعك، ومن بعد تزيدي كاس ونص تاع فرينه نغربلوه ونديروا لداخل sachet تاع خميره تاع وزن 10 غرام. ندخلوا الفرينة كامل هكذا، نكونوا مسخنين ال four تاعنا ونفرغوها في ال moule تاع الكيك. اللي عندها moule à cake من الاحسن ديرها لتما تخرج هايلة. نسخنوا ال four ومن بعد كي ندخلوها في الوسط ونقصوا له باش طيب لنا لداخل مليح. الكيكه هذه عباك باللي كي طيب نحمروها من التحت ومن الفوق، لونها يخرج بزاف شباب. façon دوك تشوفوها معايا، شوفوا ما شاء الله لونها شباب والداخل تحسيها مشربه. التزيين اختياري، même كي تخليها هكذا simple تخرج بزاف هايلة. اللي حب يدير لها sucre glace زينيها كيما حبيتي، بصح باش ما نبدلوش بزاف النكهات نخلوها كيما يقولوا simple تخرج خير وخير. هنايا دوك نروح للمقارون تاعي. الوصفة تاع المقارون بالتفصيل هاي جبتها لكم في قناتي ثانية لمة الدار. تغلي المقارون، نديروا la sauce بالثوم والبصل، الراند، شوية هكا les épices، ملح، فلفل كحل، عكري. كي طيب هذيك la sauce تبقى غير الزيت، نديروا لها باطه تاع الطون من الفوق. المقارون نكونوا طيبناه، نديروا له نص تاع la béchamel. béchamel ديروا كلش بارد في بارد، فرينه، مارغرين، الحليب، نخلطها كامل. حبت ديرها شوية les épices، ملح، فلفل الكحل، جوز الطيب، ومن بعد تخلطي نص تاعها، تخلطيه مع المقارون تاعك bien، والنص تخليه ديري له الفرماج ونديروه من الفوق كيما شفتوا معايا. الكيكه هنايا تاعنا راهي طابت ما شاء الله، خرجت هايلة، لونها بزاف شباب، وكي تقطعيها تحسيها مشربه، تخرج بزاف هايلة. دوك نوريها لكم مقطعه. هنايا تاني كيف كيف بعد ما درنا la sauce béchamel للمقارون تاعنا ودرنا له la sauce et tout، شتو معايا كلش، نديروا له الفرماج وندخلوه يطيب. انا دائما عندي طبيعة كي نوقف في الكوزينة نحب liquider كلش à la fois، خاصة نهار تكون عندي خرجه، وكي نسخن ال four ماذا بيا ندير كل حاجة كما يقولوا في ال four. وشنو برك ننصحكم، فوتوا في الحاجة الحلوة باش ما راكو تعرفوا باش النكهات، parce que الحاجات المالحين، الثوم، البصل، كيما هنا درنا ال thon، يديروا الريحة لداخل ال four وماشي مليح للكيكه تاعنا. كيما شفتوا على بالكم الصورة dommage تنقل غير الشكل واللون وما تنقلش الريحه، راهي ريحته بزاف هايلة. نتمنى ان شاء الله تجربوه، شوفوه بالتفصيل في قناتي ثانية لمه الدار والطياب، تشوفوه بالتفصيل. هنا هاوليك الكيك تاعنا بعد ما قطعناه، نوري لكم فيه خفيف قطن، وكي تاكليه on dirait مشرب، ما تحسيش كامل البنه تاع زروديه، بالعكس يخرج غني وهكذا يفيد وليداتكم. درت له هذا التزيين الخفيف بال topping من الفوق كما راكم تشوفوا، هكذا قلت باش يغير له شوية برك في اللون، ولو انه اللون تاعو بزاف شباب. هنا وجدت ال flan الراعي الرسمي تاع وليداتي، ونبقاو غير في ال rose. اختكم نوال راهي مطراسيه l'école. هنا راني رايحة وشاده كرشي، ولو اني راني متوقعه النتيجة تاع بنتي. الحاجة برك اللي ما حسبنا لهاش انا شخصيا، لا انا كنت على بالي اغلب الامهات اللي تلاقيت بهم المراقبة المستمرة داروا حسابهم غير les notes تاع الاختبارات وتوقعوا معدلات، mais المراقبة المستمرة هي اللي هبطت كامل المعدلات تاع وليداتنا اللي فيها هذاك تاع فهم المنطوق et tout، امور تاع الدراسة. هنا نخليكم تشوفوا معايا الاجواء وتسمعوا شوية لقطات واش هضرت مع المعلمة ونرجع لكم. انت اول مرة تجيني؟ اول مرة نجيك. العام اللي فات كنتي هنا انت؟ ايه. وانت اللي درتي لها ال sujet هذه نهار كانت مريضه، ومن بعد جيت هضرت معاها، هضرت معاك. ايه، راني عن بالي راني مقريه واحد من ولادك، راني عرفتك. ايه. شكون قريتي قبل؟ كيما راكم تشوفوا خياتي، خذيت وقتي تاع الراحة وقصرت معاهم bien، parce que عرفت نخير الوقت الملائم. ما رحتش كي كانوا الغاشي بزاف، خليت presque حتى 10:30، رحت لقيت الحالة فارغه، ريحت، قصرت معاهم، خذيت راحتي. قلت هكذا باش ربما نعرف النقائص تاع بنتي ونعمرهم، ولو اني كما يقولوا كل واحد يعرف وليداته، وقبل ما نروح لعندهم نكون متوقعه النتيجة اللي راح تجيبها بنتي. ربي ان شاء الله كما يقولوا يقدرنا عليهم. هنايا دوك برك راح نديكم معايا البلاصة هذه ونكمل نحكي لكم في ال sujet هذا. مليح، راح نديكم هنايا وين يبيعوا القش بالميزان. كيما راكم تشوفوا معايا، هالبلاصه هذه في درقانه. اللي حبت تعرف البلاصه، en face l'arrêt تاع ترام. اللي حبت تعرف المكان بالتفصيل نوريه لكم ان شاء الله، نديكم بالتفصيل وراح نوري لكم الدورة هذه كاملة. جبت لكم برك مقتطفات في قناتي ثانية لمة الدار، ولا هنايا ندير لكم فيديو بالتفصيل parce que صورت لكم ادق التفاصيل. البلاصة هذه كبيرة بالبزاف، فيها côté كيما هذا هنا وين رانا يبيعوا تاع النساء الكبار من 16 سنة هكا وطلع، عندهم côté تاع les nouveau-nés، اطفال هكا، كاين les pyjamas، كاين les baskets، كاين كلش، même les accessoires، الحاجة اللي تجيك في بالك تلقايها لتما. Les vestes تاع الشتاء، عندهم حاجات بزاف شابين، والاهم انها ماركات تاع الخارج ويحسبوا لك بالميزان. الحاجة اللي تخيريها يحطوها لك في الميزان، وشحال خرجت لك تخلصيها وبالصحه والهنا. راكم تشوفوا جبت لكم مقتطفات، ولو اني ما كثرتش بزاف في الفيديو هذا، قلت باش ما يجيناش طويل وما يكونش ممل، وحبيت نخليه في سياق تاع يعني كما يقولوا الروتين واش درت فيه هكذا باش تشوفوا كلش. شوفوا ال gilet هذه شحال شويبه في ال rose، بزاف شابه ال gilet هذه، انا شخصيا عجبتني. هكا تكوني لابسه la robe ولا تزيديها من الفوق، البنوتات روعه. كيما شفتوا هنايا، حبيت نكمل لكم في ال sujet تاع النتائج تاع وليداتنا. انا كيما قلت لكم خليت حتى خلاصو كامل الغاشي، رحت خديت راحتي، قصرت مع تاع العربية bien، زدت كيف كيف تاع ال français، وكيما يقولوا وصيتهم. عرفت باللي بنتي كانت تقعد presque مع الاخر. انا الشيخه تاع العربية قالت لي كي شفتها شاطرة قلت capable، معليش وين نديرها parce que هي شاطره. mais finalement على بالكم انا بنتي من النوع اللي كي تلقى كيما الفطريات، كي تلقى الجو الملائم تزيد تكبر، ودارت طوايش كيما حبت. mais promettاو لي ان شاء الله بلي في الفصل الثاني راح تبدل لها المكان، ونوقف انا على كيما يقولوا على بنتي، ولازم نشوف كيما يقولوا البلاصة تاعها، parce que كما يقولوا الصاحب ساحب، ودراري صغار ما يعرفوش مصلحتهم. انا على بالكم باللي كما يقولوا ربي يخلق ويفرق. عندي بنتي وحده، لو كان ما عبيش كما يقولوا ديريها وين ديريها، كتحط راسها وتحب تقرا تقرا. mais deuxième هذه طويشيه، وكي تلقى القصره تقصر وتضحك، مع انها عندها la base هايلة كما قالت لي في التربيه، الاخلاق، la base راهي هايله. وشنو شوية برك طوايش، والحاجة هذه تاع الطوايش عاونتها البلاصة تاعها تاع l'école. اكدت لها، قلت لها كي الشيخه تاع العربية كي ال français، قلت لهم الفصل الثاني ان شاء الله نسيو نحاولوا كيفاش نغيروا لها المكان ونشوفوا، والمردود ان شاء الله الدراسي نتعاونوا عليه، وباذن الله تكون متفوقه كما تعودوا كامل وليداتي يفرحوني بالرتبه الاولى ان شاء الله. ربي كامل يوفق وليداتكم. ونقول لاي وحده وليداتها ما جابوش مليح، نقولها ما تقلقي، كما يقولوا ما تقنطي روحك ما والو. الفصل الثاني ان شاء الله رانا كما يقولوا عندنا العام طويل، مازلنا الفصل الثاني والفصل الثالث ونداركوا كامل الاخطاء. ماشي دوكا تنوضي كما يقولوا تهضري وتطيري وتعيطي وديري حاله، ومن بعد كي يلحق الوقت تاع الخدمة تربعي يديك. لا لا، بالعكس، اللي اي وحده وليدها ما جابش مليح مازال عندنا الوقت والداركي وشوفي نقاط الضعف و profitez هضروا مع الشيوخه تاع وليداتكم، كما يقولوا شوية من عندكم شوية من عندهم، وتعرفوا الحاجة اللي خلات وليداتكم تراجعوا، خاصة بالنسبة لوليداتنا اللي يقراوا في ال CEM. راكو تعرفوا السن تاع المراهقة et tout، هذه الحاجة كما يقولوا السن الحرج، لازم تعرفوا كيفاش تحتووا وليداتكم وتقربوا ليهم. هنا الموضوع هذا تاع المراهقة كاش ان شاء الله نقصروا فيه. هنايا كما راكم تشوفوا كملت لكم. الجولة جبتها لكم غير خفيف خفيف، وريت لكم واش شرينا. جبنا les liquettes هذه، شوفوا la couleur تاعها شحال شويبه، هذه استقامت لنا غير 120. وزناها وخلصناها. هنايا كيف كيف قضيت شوية حوايج كانوا خاصيني، parce que غد من ذاك الجمعة وتعرفوا لازم نديروا سوا طعام سوا رشته. جبت رشتات، جبت دجاج، كانوا امور هكذا الخفاف خاصين، تعرفوا مع fin de mois كيفاش يخصونا امور. عدس الاحمر، جبت لوبيا هذه يحبوها بزاف وليداتي، جبت معجون، قلت كش ما نديرو كاطو، تعرفوا في ال vacances راني ناوية نروح لدارنا ان شاء الله. جبت شوية la chantilly، طوماطيش et tout. وهنايا وين هنايا دوكا العشية حبيت نفرح وليداتي كيما فرحوني، قلت نخرجوهم تعشاو برا. قلت لكم اليوم كي لبست نخرج ما نرجعش للدار. خرجنا كيما راكم تشوفوا بعد ما débarrassيت لكم المشتريات تاعي، كنا نعشوهم. وعباك تخلي الاختيار لولادك واش يخيروا، بيتزا اللي ولادها ماشي كيما وليداتي، تقول لي كامل فوطاو على البيتزا. رحنا للرويبه، كاين بزاف اسمهم les restaurants تاع بيتزا ما شاء الله. جبنا بيتزا ميغا كيما راكم تشوفوا، quatre fromages، بزاف بنينه، نقول لكم ما كملناهاش. بصح الروتين تاعي ولا الفيديو تاعي حتى لهنا كمل. نقول لكم استنوني في فيديوهات اخرى. شهيتكم في الجنة خياتي، هكذا بامور بسيطة حاولوا تفرحوا وليداتكم، ربي ان شاء الله يفرحنا كامل. فرحوني ب les j'aime وخلوا لي تعليق يشجعني. في امان الله، واستنوني في روتينات اخرى ممتعة مفيده. مع السلامة.